تكون جايتني الحبة. جيناك بنت الأصل ليها وما حد خدها من شو سر. اسألوني وحجاوبكم كل شي بصراحة والله. دبانة. الدكتور ضل لها 5 مليون وبتصير 100 مليون. بدكم نحتفل لأنه خلص تعودنا على الميات. قديش تحبنا من 10؟ 11. والله بتحس جيناك رح تكون أنجح من وين؟ يعني بحس إنه خلص، بحس إنه كلهم أولادي، وإنه يعني مش عن النجاح بحب الغنية، إنه بس إنه بغار على الجديدة أكتر دايما. يعني بحب تكون هي أنجح وحدة لحد ما أعمل وحدة بعدها تصير هي أنجح وحدة. دايما بحب أخد منحى تصاعدي بالأغاني والنجاح. أنفك كبران، ايه فهمت عليك. بتشجع كورة؟ وإذا بتشجع أي فريق بتحب؟ ما بحب الطابة، مو ما بحبها يعني، بس إنه ما بتعني لي صراحة. سرب سرب أخوي الغالي، بلا تسريب دخيلك، صاير غامض. ايه كانوا يسموني أنا وصغير أبو علي باتمان، بطلت على كبر. شهراتك رجعوا منكوش، امتى تعدلوا؟ على فكرة انت فتحت live وقت غلط. ايه بعرف، مشان هيك انتو بس 14,000. صراحة كان بدي اعمل لملمة اكتر، بس توصلوا ل 30 و 40 ألف بال live بتوتر. خلص هيك 14,000 محمولة أهلية محلية. ليش حاطط جيل؟ في جيل؟ ما بحط جيل. راح تساوي حفلة بالسعودية بعد الكويت؟ لا شك. صراحة أنا تجوزت عن tour، بس إنه كنت حابب أجل الخبر شوي، بس هلا حاعترف. فايت ورجيكم عن tour. عن tour. الحمادات بدي يشوفوك. تعا توبرني، تعا تعا يا عيوني، تعا بس بلا عض. تعا تعا يا قلبي، تعا. حبيبي برافو يا بطل، برافو. يلا تعا تعا اطلع، ورجيهم كيف تطلع. يلا حبيبي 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 الرومانسية أنا. تعا تعا يا قلبي، تعا تعا يا قلبي، تعا تعا يا عيوني، تعا. طيب شيلها هاي، شيلها هي هون حطها وبلا زعلانة. يلا اطلع. اطلع يا قلبي، اطلع يا قلبي، يلا يلا يا حبيبي، يلا بلا عض، بلا عض، عملوخية ها، اطلع بلا عض، عمل لك برافو يا بطل، برافو يا بطل. يلا على كتفي، يلا على كتفي. ما بدك؟ شايف شايف شو شعورك انت مشهور؟ عنتور. خلص صرنا صلح، صرنا صلح انا وعنتور. عنتور بالعض، اطلع لفوق، اطلع لفوق، اطلع لفوق، يلا يلا على كتفي. برافو يا بطل، برافو يا عيوني. لا بس در لهم وشك يا تبرني انت، در لهم وشك ليكن. هاي زيح شو اسمه تبعك من وشي. لك شيل. هي شيل شو اسمه تبعك من وشي، شيله. يا خيي ورينا وشك، والله اذا بتعضني ادني لا. اوعى ادني دخيلك، بعدين مو قدام العالم صير مجزر الدماء. كيفو؟ اوعى تعض بحياة امك. لا عنتور، عنتور عينه على اذني بشرفي بدي اقرطها. اذني بدي اياها يا تبرني انت. عنتور، عنتور حبيبي، عنتور بلا عض، بلا عض. ليه عم تعض؟ ليه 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 العض؟ ليك والله والله قرطها، والله قرطها الواطي. اذا زتيتك هلا اوعى ادني ادني. يعني قاعد على كتفي وعم ينتف بدقني، عم يعضني. عم يحكي. بعرف. شو بدك قل لي؟ فضفض فضفض يا قلبي فضفض. حتى مش خايف منه بشرفي، لأنه مأذي. حطاني القفا يا قلبي. في عالم هون، في 16000 عم يحضروك. حرقت يا عيوني انت. بدي وشك، بدي وشك انا. ايوه برافو عليك. ادني لا، ادني لا بحياة امك. إيه. بلا ادني. ايوه برافو عليك. عنتور عينك على ادني. حياة ادني. عنتور، عنتور، هل تعلم انه عنتور اشهر من كتير ناس؟ ولا لا تعلم؟ بس بلا ما نسمع. إيه. بتعرف حالك انك اشهر من... اوعى اوعى عم بمزح، خلص مالك اشهر. طيب روق روق، بآسف بعتذر لاني قارنتك فيه. عصب انت غيرهم كلهم، انت مميز استثنائي فريد من نوعك. شفتها هي النفشة اللي نفشها؟ شفتها؟ هي يعني بده يعض. علي الطلاق بالثلاثة. خلص تعا يا قلبي، تعا تعا يا قلبي، تعا. بلا عض، بلا عض، بلا عض. عم نبهك انا، بلا عض. خلص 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 خلص. طب بدي نزلك. زي زي. ما بدي. المشكلة ما فيك تطلب من حدا ينزله. ولا حدا بيسترجي يقرب. حدا بيقرب عليه. لك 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 لك. عنتور، عنتور انزل، بدي اعرف كفي ال live في اسئله. عينك على اذني. حدا ينزله يا شباب. يجيب الكف. اخده. عنتور، عنتور، يلا انزل. بلا عض، بلا عض. تعا يا قلبي، تعا تعا يا قلبي. يا خيي انزل. طيب. عنتور عنتور حبيبي يا عيوني. فايت ندفع جوا، هلا بتشوف هلا بتشوف، بس لانه ما بدي اياك تطير لبرا. عم عاملك معاملة النسر. شو؟ عم عاملك معاملة النسر بلا فهم. انت عصفور المفروض تكون cute وانا عم شرسك. شو؟ تقلدني؟ يا عيب الشوم عليك، يا عيب الشوم عليك يا عنتور. قلنا عن لا وعضني هو طاير. خلاص حقير، ادفع عليك من بين الببغاءات. المهم نرجع لحديثنا يا توبروني. أنا حبيت أعرفكم على عنتور ال cute الرايق اللذيذ الحباب المهضوم يلي ما بيأذي أبدا. أنت بتعرف إذا بيعضل لي إذني بشيلها؟ يعني مو كلها بس قصدي هي بشيلها؟ بشيلها كلها. تمام. حلو تحسن. لك حبيبي انت، انت اللي منور. حلو تفضل. بدي سيارة. فهمت عليك انا. طب ليه ما في أسئلة معبرة؟ فوت على الجستات. ما راح تجيب لمتابعينك ايفون؟ وزع علينا مصاري. طيب، اخذنا فكرة، بنشوف بقى.